على ال mansion هذه جابت دمي، عم تقلع عيونها، راح اقلعيها. لا يا شو عم تحط قطنة بجوات عيونها، بعدين عم تحط كورة بيضة حقت البيسبول، عم تحط له معجون حق حلاقة، ما بعرف صلصال، عم تحط صلصال لونه ابيض وتحط له منخار كبير، كان ما عنده منخار، عم تحط الفتحاته، عم تلون وجهها، عم تحط جلد لونه pink، ما بدري ما بعرف لحمة، عم تقطع العين صارت زي عين الصقر، ترسم خشمة شكلي بعرفها كأنه بترسم تشاكي الفتاة الدمية القاتلة، ما بعرف عم ترسم شفايف كبيرة. حبيت با داين يا مصيبته يا خرابة، عم تحدد شفتها، عم ترسم بيلي ايليش بيلي شي.